الخير، انا اسمي محمد البنا، 39 سنه، شيف. اولا احنا هنا هدفنا ان احنا نتعلم ونوصل معلومه. يعني ايه سيفتي اند هايجين؟ لو انا دخلت المكان ده لقيت واحد لابس كمامه، لابس هيرنت، لابس جلوفز ومكانه نظيف، والتاني سايب دقنه مش لابس حاجه، لابس البندانه دي كده وقاعد شغال في الوك وعايز يعمل نار يعمل شو، انا مش هشتري منه. انا شغال ده قدام، باقي كله ورا. النهارده مثلا هنعمل جريل تشيكن. هنعمل ايتم اسمه ريبجز. أنا اسمي محمد الخالدي من سوريا، دخلت المهنة من كان عمري 16 سنة. لفيت العالم واستقرت آخر شيء بفرنسا. حصلت على أفضل شيف مهاجر بالعالم ب 2019، واحد من أهم 40 شيف في فرنسا. عندي مطعم في باريس وفتحت أول مطعم لي هون في القاهرة في التجمع الخامس. طبعا مريت بظروف كثير صعبة خلتني سبب نجاح أكثر ما يكون إنه تأثر على حياتي المهنية. ما نستسلم، الحياة صعبة بس ما في شيء مستحيل. الحلم كبير، دائما نخلي الشخص انه حلمه كبير وحتى يوصل لهو اللي بده اياه. يعني بوجه الشكر طبعا لمودرن كولينري واي او ام على الفعالية الجميلة وعلى مساعدتهم للناس اللي هي بحاجة فعلا لهالقصة هي، ونحن كنا داعمين لهذا المشروع.